السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. على بالي طولت بزاف عليكم، من الله غالب عندي ظروف. المهم اليوم جيتكم بزوج وصفات. وصفة البراج ديجا راني بارطاجيتها معاكم في فيديو سابق. تقدروا تلقاو الوصفة في القناة. وهنايا ثاني شاركت معكم وصفه تاع لي كانيلوني. تجي بزاف هايله. وثاني يعني نعطيكم السر نتاع لي كانيلوني باه يجيو طريين بلا ما تغليوهم في الماء، والنتيجه يعني تجي تحفه. كما راكم تشوفوا هنا لي كانيلوني راهم طابوا. جاو هايلين هايلين بزاف يا البنات، وما يديوش وقت أكثر من 10 دقائق في طيابهم. يعني وصفة سهلة اقتصادية وما تديش خلاص الوقت. رائعة. ونمد لكم واحد الفرomاج هايل هايل بزاف يسيح. يعني يصلح في لي كراتان، يصلح في لي بيتزا. يعني في كل المعجنات يجي يهبل ويجي سايح، يعني النتيجة نحوسوا عليها كامل. هنايا البنات كما تشوفوا هذو لي كانيلوني وجدوا معانا، نقسم لكم شويه يعني تشوفوا معايا. يجيو اكثر من رائعين. وصفه مضمونه، يعني اللي اول مره حتجرب لي كانيلوني بالطريقه نتاعي نقول لك باللي ما يديش معاك الوقت كامل ويوجد لك في دقائق. كما هكذا البنات هنايا راني شوفوا هنا كيفاه طابو ويجيو يهبلوا مع لاصوص طوماط مع لا بيشاميل، والنتيجة أكثر من رائعة. نفوتوا البنات الوصفة تاع البراج. هنا وصفة تاع البراج البنات ديجا راني شاركتها معكم، اللي تحوس الوصفة واللي عجبتها تكتب برك براج مطبخ فوزية البثنية وتخرج لها الوصفة بالتفصيل. هنا البنات بديت بالطريقة تاعي يعني بالمقادير المضبوطة نتاع هذا البراج، تقيدوا بالمقادير المضبوطة والنتيجة تجي أكثر من رائع. النتيجة براج يذوب في الفم ومضمون، سيرتو لأول مرة المبتدئات اللي أول مرة رايحة تجرب معنا البراج هذا. الطريقة تاعي مضمونة بإذن الله تعالى. هنا البنات كما راكم تشوفوا أنا البراج تاعي نشتي نشربه بالحليب هكذا. يعني يجي أولا مغذي، يجي مليح، يعني الحليب أصلا يعطيه قوام مميز ويخليه طري لمدة طويلة. مهما طول هذا البراج حيقعد دايما طري، يعني مبسس. وحنا كامل يعني نشتيو البراج المبسس، كيجي مبسس بزاف يجي هايل وحاكم روحو وجامي يتفتت لك. يجي يعني كيما حب الخاطر، كيما حبيتي راح تتحصلي عليه. لم العجينه تاعي، يعني ما حبيتش نعطيكم مقادير باه تروحوا وتزوروا الوصفه نتاعي في القناه بالتفصيل الممل. البنات وان شاء الله تعجبكم الوصفه. هنايا كملت العجينه تاعي نخليها ترتاح. انا دائما نخليها 10 دقائق فقط، يعني نغطي عليها بكيس بلاستيكي نخليها 10 دقائق ونبدا نخدم. البنات سهله مهله الخدمه نتاع البراج. هنايا نطرحوا او نبسطوا العجينه نتاعنا نتاع البراج او العجينه تاع الغرس او عجين التمر. الغرس تاعي بعد ما عجنته مليح بالزبده وشويه زيت، ونديرلو جلجلان الا حبيتو وشويه قرفه الا حبيتو، يعني كل وحده وكيفاه تحب. هذه طريقتي، يعني كل وحده وكيفاه. كاين اللي ما يشتيوش يديروا فيه القرفه، كاين اللي يستغناو على الجلجلان، كل وحده وكيفاه. هنايا هاي الطريقه باينه سهله. كيما هكذا دوكا نغطي العجينه الفوقانيه نغطيها على الحواشي كامل باه نغطي هذاك الغرس اللي بان باه ما يقعدش يبان، ونتحصل يعني على عجينه تكون كامل كيف كيف. وهذا ما كان. وبعد كي نطبع يعني نتحصل على حبات متساويه. بعد ما كما راكم تشوفوا معايا دوكا راني نعدل في الحواشي، ومن بعد بالقنوط نمشي او نحل هذه العجينه هذه، وراح الغرس تاعنا او العجينه تاعنا تاع الغرس تمشي بسهوله مع العجين تاعنا. كيما هكذا نمشي بالقنوط تمشي العجينه تاعنا بسهوله تامه كيما هكذا. والبنات انا هنا انا العجينه تاعي تاع البراج نشتي نديرها رقيقه، يعني براج ما نشتيش يجي خشين خشين، مي يجي رقيق ماشي رقيق خلاص، مي يعني يجي مليح.
في السمك تاعو كيما شفتوه معايا في الاول. كيما هكذا البنات انايا راني نحل في العجينه، ومن بعد نجيب هذه اللي تطبع هكا الحبات نتاع البراج. يعني هذه تسهل بزاف في عمليه تقطيع على البراج. بهذا الآلة هذه أو هذا الطابع هذا نتاع البراج تجينا العملية سهلة وما نتحصلوش على حواشي بزاف، على عكس الموس. أنا بكري كنت صح ندير بالموس، بصح بهذا الطابع هذا تاع البراج يعني العملية تجي سهلة بزاف. كيما هكذا نكمل كامل نطبع العجينة تاعي أو البراج تاعي، ونتحصل على عجينة يعني أو نتحصل على عدد مليح يعني من الحبات تاع البراج، عدد مليح، كمية مليحة. نكمل كامل نطبع، وكما قلت لكم تحصلوا على هذا الكم. شوفوا درت خبزة كبيرة ما شاء الله، والحبات يعني مليحة، يعني عدد مليح كما تشوف. هذه هي هذا الطابع تاعنا تاع البراج. وهنا بعد ما كملت هذه هي. دوكا واش نديرو؟ دوكا عندي هذه المقله هذه تاع التيفال، هذه نستعملها بزاف في الغرايف، ونستعملها في الكريب، نستعملها في البراج، في يعني مليحه بزاف، طيب مليح. ويعني كاينين اللي يطيبوا، وانا في الوصفه تاعي الاصليه تاع البراج ندير يعني طابونه، ندير طاجين وفوقها الحديد ونطيب البراج. مي حتى هذا المقله هذه تاع الطفال تهبل طيب روعه. شوفوا البنات، جا البراج جا حمر يسخف كيما راكم تشوفوا، يجي يذوب في الفم. البنات جربوا الوصفه وما تندموش ان شاء الله. واكيد يا البنات البراج رعايه اظهر وبان رعايه البن. شكون اللي تحب البن بالبراج؟ انا من عشاق البن مع البراج، نموت عليه. هنايا نروحوا للوصفه الثانيه، نبداو بوصفه لا بيشاميل. هنا درت مغرفه كبيره نتاع الزبده مع مغرفه كبيره نتاع فرينه. هنايا نقلي هذيك الفرينه مليح في هذيك الزبده هكذا باه تجينا لا بيشاميل تاعنا بنينه. هنايا بالنسبه لا فيوندا شي قليتها في نص حبه بصله، درتها شويه معدنوس في الكحل وشويه ملح، ولا صوص طوماط حطيتها الطيب. هنايا بالنسبه لا بيشاميل، هنايا بعد ما غلات لي او طابت لي شويه هذيك الفرينه في الزبده، نبدا نضيف الفرينه. هنايا البنات هنايا حبيت نتحصل على بيشاميل تكون خفيفه يعني ماهيش ثقيله، وبالتالي حنضيف كميه مليحه من الحليب باه تجينا البيشاميل تجينا خفيفه ما تجيناش ثقيله بزاف. هنايا نضيف ونحرك، وين شفتها ثقالت وبدات شويه يعني تجي خفيفه نحبس ما نضيفش الحليب. هنايا نضيف لها شويه ملح وشويه فلفل كحل كيما هكا. واللي حبت تزيد طربي غير نص فص تاع الثوم ثاني يدير بنه رايعه في لا بيشاميل. انا ساعه ندير ساعه ما نديرش كيما هكذا، ونقعد نحرك على نار هاديه. بعد شوفوا البنات تحصلت على بيشاميل ما تكونش ثقيله بزاف، تكون خفيفه شويه. نضيف لها هذو 3 بورسيون تاع فروماج، هذا تشيزي، هذا فروماج ثاني بنين بزاف، هذا يعني اللي كان عندي في الدار هكذا. والسر تاع لا بيشاميل هو الفروماج، ضيفوا لها الفروماج وتتحصلوا على بيشاميل في غايه البنه. هنا بالنسبه للعمليه الاخيره، نجيبوا البلاطو تاعنا او هي البلاطو تاعنا ندهنوه بالزبده ونديروا لاصوص طوماط عاديه. البنات لاصوص طوماط تاعي عادي، درت 3 حبات كبار نتاع طماطم، ربيتهم، درت لهم الثوم، درت لهم وشوي بصله وقليتهم شوي زيت. بعد ما تقلاو شويه نضيف لهم مغرف كبيره نتاع طماطم مصبره، وهذا مكان ونزيد لها شويه ماء، نص كاس تاع ماء، ونخليها تطيب على نار هاديه. هذا مكان البنات. هنا بالنسبه لي كانيلوني هم واجدين معانا، هم كلي كانيلوني اللي استعملتهم انايا، يعني كميه معتبره هذه الكرتونه هذه. انا مانيش حنستعملهم كامل على حساب لا فيونداشي تاعي. هنا هذو اللي كانيلوني رايحه نحشيهم بلا فيونداشي. وهنا هذه لاصوص طوماط تاعنا كي نضيف لها الماء نخليها تطيب على نار هاديه، واكيد حتكون بنينه بزاف بعد ما تخليوها تطيب على نار هاديه، عكس انكم تخليوها تطيب على نار قويه. كيما هكذا لاصوص طوماط
الطوماط تاعنا راهي طيب في عقلها. هكذا سهله مهله لاصوص طوماط عادي يعني ما فيها والو. وما تنساوش البنات تزيدوا لها مغرفه صغيره تاع سكر باه ما تجيكمش حامضه. هنايا لي كانيولوني تاوعي كامل حشيتهم بلا فيونداشي. هذا ماشي كامل انا خليت منهم. خليت هذو كما راكم تشوفوا. هنايا درت الطبقه الاولى تاع صوص طوماط درت فوقها لا بيشاميل ومن بعد نحط لي كانيولوني ومن بعد نعاود لا صوص طوماط ومن بعد نزيد لا بيشاميل كيما هكذا. من بعد نزيد لا بيشاميل وكي وهنايا لا صوص طوماط مع لا بيشاميل والفرماج. واش نقول لكم البنات بنه رائعه جربوها وان شاء الله تعجبكم كيما هكذا. اكيد حتعجبكم بنينه بزاف. ندير طبقه مليحه نتاع الطوماط هذيك اللي بقات لي ونزيد فوقها البنات هذيك لا بيشاميل ونخليو المسافه قبل البنات قبل ما نحطوا لي كانيلوني نحاول نخليو شويه مسافه بيناتهم باه تدخل هذيك لاصوص طوماط بيناتهم ولا بيشاميل ويطيبوا في زمن قياسي يعني ثم يطيبوا. هنا بالنسبه للمسه الاخيره نحطوا الفرماج. عندي هذا الفرماج يقولوا بيزاريو يهبل هذا قلت لكم يجي سايح هايل بزاف. هذا سيرتو في لي غراتان في في لي لازان في لي كانيلوني يعني روعه هذا الفرماج هذا. هنايا راني حطيت لي كانيلوني تاوعي طيبوا شوفوا راهي تختخو راهي تختخ طيب على نار متوسطه تجي هايله بزاف. هنا بعد ما طابت شوفوا البنات شات رائعه شات تهبل لي كانيلوني تاعنا طابوا في زمن قياس يعني سمسم طابوا غير دقائق برك طابوا يعني بلا توجديه في دقائق. هذا ما كان البنات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قريبا ان شاء الله وفيديو متنوع باذن الله تعالى. نخليكم في امان الله ونقول لكم تهلاو في رواحكم حبيباتي الى اللقاء.